فيما يخص قضية السحر والشعوذة والعياذ بالله، او كيفاش هذا؟ قال لك اودي التصويره، القش تاعك ما تصدقوش او parce que capable يسحروا لك به. يقول لك اودي الباب ما تفتحوش، capable يسحروا لك به. ما تاكلش من عند جارك، ما تاكلش من واحد ما تعرفوش، ما تشوفش في واحد ما تعرفوش، ما تخليش الباب مفتوح، ما تدور هنا، ما تروح للعرس، ما تروح جنازه. إيه واش يا صاحبي، واش يا صاحبي؟ نعيش في انبوبة اختبار، انا نعيش في انبوبه، إيه، عايش كيما ماوكلي ونروح للغابه نعيش كيما ماوكلي. كيفاش ندير انا؟ ايوا المشكل كيفاش؟ ايوا سحر، يا normalement نحاربوا السحر. على بالك واش يديروا لنا؟ يجمعونا كامل، يحطونا في كاش بلاصه، 45 مليون، يشعلونا، يبخرونا بالكاليتوس ensemble، ولا la DIO هذيك اللي حاكمه الماء في الجزائر. شوف، ديروا لنا رقيه في ال centre وبعثوا لنا الماء المرقي في ال robinet، بعثوا لنا الماء المرقي، هكذا نوليو رقيه وصاي محصنين جميعا. سبحان الله، الناس تحارب الاسباب، حنا نحاربوا النتائج. ياك السحر c'est pas bon، ياك لا يفلح الساحر من حيث اتى، ياك حنا مؤمنين، ياك حنا اخوي لازم نحيو السحر منا او في الراس او installé هنا. رانا خايفين صاحبي، اقسم بالله رانا خايفين. اللي تهضر معاه تلقاه يترعد، يقول لك est-ce que هذه حياتي ولا عندي photo profil في كاش جبان؟ اي والله الناس راهي psychique، يا الناس راهي مريضه، سبحان الله وبحمده. حاربونا الشعوذه، حاربونا الشعوذه، نحيوها من رصالنا، من بعد تتنحى من المقابر، تتنحى من كل.